السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غادي نخصصو هذا الفيديو هذا لواحد الرياكسيون اللي هي مهمة بزاف والأكثرية كيلقى فيها مشكل. داكشي علاش فكرت أنني ندير هذا الفيديو خاص بهاد لا رياكسيون اللي هي رياكسيون d'oxydo réduction. Donc la réaction d'oxydo réduction est une réaction chimique au cours de laquelle se produit un transfert d'électrons et l'espèce chimique qui capte les électrons est appelée oxydant et celle qui les cède est appelée réducteur. Donc انطلاقا من هاد التسمية ديال هاد لا رياكسيون كيتبين بأن هاد لا رياكسيون est composée de deux réactions. Donc oxydo réduction بمعنى بأنها راه تتنقسم من جوج ديال لي رياكسيون réduction et oxydation. باش نفهمو مزيان هاد لا رياكسيون خصنا نعرفو اشنا هما لي كومبوزي اللي كيتدخلو في هاد لا رياكسيون. Parmi les composés اللي كيتدخلو في هاد لا رياكسيون عندنا ال NAD+ مع ال FAD+ وهما كيتسموا دي كوانزيم. دونك هاد لا رياكسيون ديال NAD+ باش تحول ال NADH+ كتكون عندنا NAD+ plus 2 électrons plus 2 H+, باش كتعطينا ال NADH+. ثم هاد ال FAD+ plus 2 électrons plus 2 H+, كتعطينا ال FADH2. دونك في هاد لي دو رياكسيون خصنا نعرفو اشكون هو لو كومبوزي اللي هو اوكس و اشكون هو لو كومبوزي اللي هو غيد. دونك انطلاقا من لا ديفينيسيون ديال لا رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون عندنا ليسبيس chimique qui capte les électrons est appelé oxydant. Donc فاش كنشوف انا هاد لا رياكسيون ديال NAD+ مع FAD+ خصني نشوف شكون هو لو كومبوزي اللي كيكابتي هاد لي زيليكترون و لي بروتون. كيتبين انطلاقا من هاد دو رياكسيون بان NAD+ هي اللي معاها لي زيليكترون و لي H+, بمعنى ان هاد NAD+ مع ال FAD+ هما اللي كيكابتيو هاد لي زيليكترون و لي بروتون. دونك انطلاقا من هاد لي دو رياكسيون عرفنا بان هاد ال NAD+ راه سي لا فورم اوكس و هادي سي لا فورم غيد وهنا سي لا فورم اوكس وهنا سي لا فورم غيد. مزيان، دابا ملي عرفنا هاد لي دو فورم كل وحده اش تكون بقينا نعرفو واش لو سونس ديال لا رياكسيون واش في هاد لو سونس سي اوكسيداسيون ولا سي لا ريدكسيون والثاني واش اوكسيداسيون ولا لا ريدكسيون. دونك الا عرفتنا بان هاد لا فورم سي اوكس يعني اوتوماتيكمون لوكسيدي خص توقع عليه لا ريدكسيون و لو غيد خص توقع عليه اوكسيداسيون، بمعنى ان هاد NAD+ في هاد لو سونس خصها تكون ريدكسيون و في لوطو سونس خص تكون اوكسيداسيون، بمعنى ان هاد NAD+ راها كابتا 2 بروتون و 2 électrons alors que هاد NADH+ مع ال FADH2 في لوطو سونس يعني راه فقدوا 2 électrons و 2 بروتون. داكشي علاش كتسمى اوكسيداسيون. دونك انطلاقا من هاد لي دو رياكسيون اشنا هي لا ريدكسيون و اشنا هي l'oxydation. Donc la réduction c'est le gain d'électrons et de protons, alors que l'oxydation c'est la perte d'électrons et de protons. دابا بينا نعرفو اشنا هو الفرق بين ال NADH+ مع ال FADH2 وعلاش هاد ال NADH+ كتكتب سو هاد لا فورم وعلاش ال FADH2 كتكتب سو هاد لا فورم. دونك نشوفو لي ستركتور دي دو. دونك نبداو بلا ستركتور ديال FADH2 نقارنو بين لي FAD+ مع ال FADH2. دونك الاختلاف كيبان بانه او نيفو ديال هاد لا بوزيسيون هادي هاد الان دايره دوبليزون مع هاد سي وهاد الان اللي هنا عندي دوبليزون هنا. دونك في هاد البوزيسيون كنلاحظ بان عندي دو دوبليزون الوغ كو هنا بالنسبه ل FAD+ وبالنسبه ل FADH2 كنلاحظ بان لا دوبليزون اللي كانت هنا مشات ولا دوبليزون اللي كانت هنا مشات ولات عندي دوبليزون او ميليو، بحيث ان هاد الان هادي كيدير ليزون مع هاد سي اللي هنا و كيدير ليزون مع هاد سي وكيدير ليزون مع اش، وهاد الان اللي هنا كدير ليزون مع هاد سي وكدير ليزون مع هاد سي ثم ليزون مع هاد اش.
بمعنى أن لي دو بروتون اللي كيتزادو من فاش كنتقلو من اف ا دي بلس ل اف ا دي اش 2 كيبانو في لا ستركتور بانهم تيتفيكساو في لا ستركتور. بالنسبه ولا في المقابل بالنسبه ل ان دي اش بلس هنا كنلاحظوا بان لا ديفيرونس انتر ان دي بلس مع ان دي اش بلس في هذه البوزيسيون هذه في هذه البوزيسيون، بحيث ان عند الان دي بلس كنلاحظ بان عندي هاد دو بليزون هنا و دو بليزون هنا و دو بليزون هنا، و هاد البوزيسيون هادي خارجه منه اش بلس. دونك فاش كندير بلس دو بروتون اللي كيجيونا من لي نيترومون كنلاحظوا بان هاد لي دو بروتون وحده فقط هي اللي كتلصق في لا ستركتور الوغ كو الاخرى كتليبيرا في لو ميليو. بمعنى ان لا ديفيرونس فاش كنتقلوا من ان دي بلس ل ان دي اش 2 فقط اش بلس وحده اللي كتكابطا والاخرى كتمشي الميليو، دونك كتكون ليبر. دونك داكشي علاش كتكتب NaDH+. Une réaction d'oxyde de réduction toujours كتكون سو هاد لا فورم هادي اللي هي OX1 plus RED1 غادي يعطيني لو RED1 plus OX1. هادي هي رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون. دونك نشوفو دي زيكزامبل ديال رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون. الا خدينا هاد ليكزامبل مثلا اللي عندنا فيه هاد لو كومبوزي هذا بلس ال ان دي بلس كيعطيني هاد لو كومبوزي هذا بلس هاد ال ان دي اش بلس. دونك هنا كيتبين بان هاد لو كونزيم ديال ان دي بلس هو فعلا اللي كيدخل في اون رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون. عندي هاد لو كومبوزي هذا بيتحول لهاد لو كومبوزي هذا ان بريزونس ديال ان دي بلس. دونك خصني نعرف واش هاد لو كومبوزي هذا تتوقع عليه ريدكسيون ولا اوكسيداسيون. دونك عرفنا انطلاقا من الرياكسيون اللي وريتكم في الاول بان هاد ان دي بلس راه سي لا فورم اوكس وهاد ان دي اش بلس سي لا فورم ريد. دونك مزيان. دونك الا شفنا هاد الرياكسيون اللي عندي هنا رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون قلنا واحد الاوكس 1 بلس ريد 2 غادي يعطيني ريد 1 بلس اوكس 2. مزيان. دونك عندي هاد الاوكس 2 يعني اوتوماتيكمون خصني تجمع مع هاد لو كومبوزي هذا باش يعطيني ان دي اش بلس بلس هاد لو كومبوزي هذا. الا كانت الان دي بلس في لا فورم اوكس يعني هاد لو كومبوزي هذا غادي يكون في لا فورم ريد، والا كانت الان دي اش بلس فورم ريد يعني هاد لو كومبوزي هذا غادي يكون فورم اوكس. مزيان. دابا عرفنا كل كومبوزي كيفاش داير. بقى عندنا نعرفوا واش هاد الرياكسيون في هاد لو سونس هذا واش ريدكسيون ولا اوكسيداسيون. دونك بما ان هاد لو كومبوزي سي لا فورم ريد يعني خص توقع عليه اوكسيداسيون في هاد لو سونس هذا باش يعطيني هاد لو كومبوزي، وفي لوطر سونس خص توقع عليه لا ريدكسيون. الا شفنا لا ستركتور ديال هاد لو كومبوزي بينا نعرفوا شنو هو ليفي ديال هاد ان دي اش بلس على هاد لو كومبوزي. دونك هنا عندي ار راديكال سي او اش ار، وكنلقى بان هاد لو كومبوزي هذا فيه ار و سي دوبليزون او، يعني عندي فونكسيون سيتون هنا وهنا عندي فونكسيون الكول. يعني هاد ان دي اش بلس شنو كدير؟ ليبراسيون دو 2 اش بلس، يعني كتاخد من هاد لو كومبوزي هذا 2 اش بلس اللي هو هاد الاش هذا مع هاد الاش هذا باش يولي سو فورم دو بليزون و تتولي فونكسيون سيتون. بمعنى ان الفونكسيون الكول سكوندير en présence ديال هاد ال NaDH+ كتحول الفونكسيون سيتون. هنا قلنا الكول سكوندير علاش؟ لانه عنده دو راديكال وعندنا OH. دونك نعطيكم واحد ليكزامبل من السيكل دو كريبس اللي كيأكد لينا هاد لا رياكسيون دوكسيد دو ريدكسيون اللي هو من المالات لوكسالو اسيتات. دونك لا ستركتور ديال المالات هي CO- CH2 COH CO-. دونك بلس NaD بلس غادي يعطينا ال NaDH+ بلس اوكسالو اسيتات. دونك فاش كنحط ال NaD بلس في هاد الجهه هادي بمعنى انها في لي رياكتيف، دونك هادو هما لي رياكتيف وهادو هما لي برودوي. مزيان. دونك شنو هو ليفي ديال NaDH+ على هاد المالات؟ هو انه الى قارنا لا ستركتور ديال المالات مع لوكسالو كما قلت لكم هنا كتكون عندي فونكسيون الكول سكوندير وهنا كتكون عندي فونكسيون سيتون.
دونك في هذه الحاله المالات هنا هذا هو الغاديكال ديالو الاولاني، وهنا الغاديكال الثاني، ثم هنا عندنا فونكسيون الكول سكوندير. دونك هاد ان ا دي اش بلس دات هاد لي دو بروتون المالات باش انه يولى سو فورم دو كسالو اسيتات، وعندنا فونكسيون سيتون في هاد البليصه هادي، وساشون كو الغاديكال هو والغاديكال الاخر حتى هو. عرفنا بان ال ان دي بلس سي لا فورم اوكس، ودونك ال ان دي سي لا فورم غيد. دونك نفس الحاجه الى عندي ال ان دي بلس سي لا فورم اوكس، يعني خصها تجمع مع هاد لو غيد اللي هو المالات باش تعطينا هاد لو غيد اللي هو ال ان دي اش بلس اوكس اللي هو لوكسالو اسيتات. دونك في هاد لو سونس واش تنحصلوا على لوكسالو انطلاقا من المالات باغ ريدكسيون ولا اوكسيداسيون. دونك هنا نفس القضيه، الا كان هذا غيد دونك خص توقع عليه اوكسيداسيون باش يعطينا لوكسالو اسيتات، وفي المقابل لوكسالو اسيتات غادي توقع عليه ريدكسيون باش يعطينا المالات. دونك انطلاقا من هاد الرياكسيون ديال لوكسيدو ريدكسيون اللي كتدخل فيها ال NaDH+، كنلاحظوا واحد القضيه مهمه، هي ان هاد ال NaDH ليفي ديالها على لو كومبوزي هو انها كتدي ليه 2H+ من لو ميم كربون. دونك هنا في هاد الكربون هذا كتدي 2 بروتون من لو ميم كربون. دابا نشوفوا ال FADH2 واش نفس الشيء ولا لا. نعطيكم ليكزامبل ديال رياكسيون اللي كتدخل فيها ال FADH2. دونك هاد لو كومبوزي هذا RCH2CH2R بيتحول لهاد لو كومبوزي اللي هو RCH دوبليزون CHR en présence ديال هاد الكوانزيم اللي هو ال FADH2. دونك نفس الشيء عندي ال FAD+ هي لا فورم اوكس، وال FADH2 سي لا فورم غيد. دونك هاد الاوكس اللي هو ال FAD+ خصو يتجمع مع هاد لو كومبوزي هذا باش يعطيني هاد لو كومبوزي بلس ال FADH2. بما انه عرفنا بان ال FAD+ سي لا فورم اوكس، يعني هذا غادي يكون سو لا فورم غيد، وبما ان هاد ال FADH2 سي لا فورم غيد دونك هذا غادي يكون فورم اوكس. مزيان. دونك دائما نفس القضيه، الا كان اون فوا نعرف بان هاد الكومبوزي اوكس وهذا غيد، وحنا كيهمنا هاد الكومبوزي هذا هو اللي خصو يتحول لهذا، وبغيت نعرف واش غتوقع عليه ريدكسيون ولا اوكسيداسيون. قلت لكم الا كان هاد الكومبوزي غيد يعني اوتوماتيكمون خص توقع عليه لوكسيداسيون. دونك الا وقعت ليه لوكسيداسيون في هاد لو سونس، في المقابل هاد لو كومبوزي هذا فاش غيولي يتحول هاد لو كومبوزي هذا خص توقع عليه لا ريدكسيون. مزيان. دونك نعطيكم واحد ليكزامبل اللي داخله فيه ال FADH2 في سيكل دو كريبس اللي هو من سكسينات الفيمارات. دونك نفس البرانسيب، قلنا بان هاد ال FAD+ سي لا فورم اوكس، هاد ال FADH2 سي لا فورم غيد. مزيان. دابا خصني نعرف واش هاد السكسينات كتوقع عليه ريدكسيون ولا اوكسيداسيون باش يعطيني الفيمارات. الا مشينا بنفس البرانسيب اللي قلت لكم، الا كانت عندي ال FAD+ اوكس يعني اوتوماتيكمون هاد السكسينات غادي يكون غيد، و الا كانت ال FADH2 غيد دونك هاد لو كومبوزي هذا غادي يكون اوكس. مزيان. دونك اون فوا كنعرف بان هاد لو كومبوزي ديالي راه غيد، يعني اش غادي يوقع ليه؟ غادي توقع ليه اوكسيداسيون باش يعطينا لو فيمارات، بمعنى ان هاد الفيمارات كنحصلوا عليه انطلاقا من السكسينات باغ اوكسيداسيون، او في المقابل الى بيتحول هاد الفيمارات السكسينات يعني غتوقع عليه لا ريدكسيون. مزيان. دونك هنا في لا رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون اللي كتدخل فيهم ال FADH2 خصنا نلاحظوا واحد القضيه مهمه مختلفه على ال NaDH2، هو كون ان ليفي ديال FADH2 على هاد لو كومبوزي هذا هو انه كتدي ليه 2H+ من 2 كربون ديفيرون، يعني مشات H من هنا ومشات H من هنا باش تعطيني دوبليزون HH. في المقابل في لا رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون اللي كتدخل فيهم ال NaDH+، قلنا بان هذيك ال NaDH+ كتدي 2 بروتون من لو ميم كربون، وكنطلقوا من فونكسيون
الكول سكوندير باش كتعطينا في البرودوي ديالنا فونكسيون سيتون. دونك هذا كل ما يتعلق بالرياكسيون دوكسيد دو ريدكسيون اللي خصكم تضبطوا، وان شاء الله الحصه الجايه ولا الفيديو الجاي ندير لكم لا غليكوليز.